ورحمه الله. البنات بناء على الطلب ديالكم للملح وما غاديش نقول لا، بالنسبه للصابلي ديال المناسبات اللي كيكون فيه لي موتيف، اليوم غادي نوريكم كيفاش تخدموا هاد لي موتيف. راهم ساهلين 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 بزاف. لي موتيف اللي كنتكلم عليهم وشفتوهم في لاباج ديالي على موقع التواصل الاجتماعي على هاد الشكل. كاين هذا ديال الزياده، وكاين هادو ديال البيرثداي العيد ميلاد بهذا الشكل، وكاين حتى هالو كيتي، وكاين هذا ديال العروسه. فالطريقه هو اننا غادي نحتاجوا اي صابلي كتخد اي صابلي عندكم، يعني ماشي مشكل في نوعيه العجين ولا شنو. غادي نحتاجوها صابلي على قد الموتيف، صابلي صغير وصابلي كبيبر شويه بحال هذا الشكل. غادي نحتاجو هاد الباستا، راها كتكال. الناس اللي كيسولوا واش كتكال ولا لا، كتكال وكاين فيها بزاف ديال الاشكال. غادي نحتاجو غليكوز عادي، وغادي نحتاجو هاد الباستا اللي كتطبع بهذا الشكل. نحتاجو مقص باش نقطعوها دوائر كما كتشوفوا، هي ديجا متخاصيه. وكاين هذا ديال العروسه كما كتشوفوا. ونحتاجو موتيف ديال الشكلاط بهذا الشكل، انا حاطاه في الثلاجه دابا كيوجد كيبرد بهذا الشكل. ونحتاجو العجينه ديال الشكلاط واي مول سيليكون عندكم. فانا مثلا باش وجدت هذا اختاريت هاد الوريضه اللي هنايا. غناخذ اولا مقص باش نوجد. غناخذ مثلا هلاو كيتي، غناخذ وحده. فاللي غيسولني على الثمن، انا كنقول لكم بان هادو كيتباعوا باكيه فيها 10 ب20 درهم، باكيه ب20 درهم فيها 10. اول حاجه هو اننا كنقطعوا هاد الباستا، نحيدوا هاد الزائد. اللي بغى ما يديرش فوق منها الشكلاط ممكن. اذا كما كتشوفوا نحيد الزائد بالمقص وبشويه باش ما نضيعش الشكل بحال هكا. ها واحد. وناخذ موتيف من هادو اللي عندي هنايا حتى هو نقطعو ونكملو بهذا الشكل. كما كتشوفوا حنا دابا قربنا. اذا ها هو نحطو هنا وناخذ هذه. اذا نبداو العمل ديالنا. انا هنايا غادي ناخذ صابلي على هاد الجهه، ناخذ الجليكوز كما كتشوفوا بحال هكا. ندهنو كامل، غادي ندهنو كامل بهذا الشكل. راه سهله بسيطه، يعني ماشي شي حاجه اللي فيها شي تعقيدات. او بحال مثلا يكون عندنا مناسبه نوجدوا صابلي على اتساع. اذا ناخذوا ديال لو بيبي نديروه هنا في الوسط بهذا الشكل. غادي ناخذ الموتيف بحال هكا، خصو يلصق مزيان. لان انا ما كثرش هنايا الجليكوز، نزيد هنا في الجناب يجي فوق الصوره. نحاولوا نجيبوها الوسط كما كتشوفوا بحال هذا الشكل. دابا غادي ناخذ هذا الموتيف. هذا ضروري يكون الموتيف كبر من الصوره، يعني الحفره هذا الوسط يكون فارغ بحال هذا الشكل. واضح؟ نصاوب واحده اخرى عاود. اذا كما هنا بنفس الطريقه غليكوز كميه شويه وفيره. نعاود ناخذ الصوره نحطها هنا الوسط، نبركو شويه باش تشد مزيان. نضغطو هنايا، ندوز الجليكوز في الجنب
كما قلت لكم ما تكونش يدنا فازقه باش ما نضيعوش باسطا. اذا كما كتشوفوا بهذا الشكل. ناخذ الان ديال العروسه، وانتم ممكن تلونوا الشكلاط، يعني الشكلاط تاخذ الملون غبره وتضيفوا معاه فاش كيكون كيذوب، ديروا في اللون اللي بغيتي، يتهرس ما بغيتيش بيض ديري اي لون تيعجبك. اذا الصوره ديال العروسه، وكيبقى التزيين اختياري، ممكن اننا نزينو حتى بعجينه الشوكولاته او عجينه السكر بهذا الشكل. نزيد واحده اخرى، فالغليكوز كيولي كيتلصق. نقبط بحال هكا، هنا نحاول نجيب العروسه في الوسط، باسطا تكون في الوسط بهذا الشكل. اللي بغى يدير جوج صابلي لصقوا مع بعض ماشي مشكل، انا هنا غير باش نوريكم الطريقه فقط. ناخذ دابا صابلي ديال عيد ميلاد، هنا اي صابلي. بالنسبه للعجين غتلقاوه في صندوق الوصف، غنخليكم الرابط ديالها وممكن ترجعوا ليها الا بغيتوا تخدموا بها. ناخذ هنايا باسطا سهله ماشي شي حاجه. الا كنتو ديروا صابلي كبر من هذا، الاطار يكون كبر منها، ويكون عندنا شي موتيف ديال الشكلاط اللي يخلي لنا هنا فين يبان هذا الموتيف ديال سنو وايت بحال هكا، يكون احسن وافضل. وممكن اننا نزينوه بعجينه الشوكولاته من الجناب. هنا ناخذ بنفس الطريقه ندير الموتيف ديال هالو كيتي، كونوا حريصين اننا نديروه حتى من الجناب باش ما يطلعش، لان باش ما يجيش بحال هكا. هادشي علاش كنديروا هذاك الموتيف ديال الشكلاط، كيعطينا شكل مزيان وتيضرق لنا هذاك العيب اللي تيكون في الجنب بهذا الشكل. هالو كيتي. وهنا غادي ناخذ عاود غليكوز باش نلصق الموتيف الاخر. كما قلت لكم تخدموا على الجناب بحال هكا. ندوزو دابا باش نزينو صابليت زياده. نتوما اختاروا اللون اللي بغيتو. انا غناخذ هنا شويه ديال عجينه الشوكولاته سبق وصوبتها، الا بغيتو الطريقه ننزلها لكم. انا اختاريت ورده، هذه هي الورده اللي خدمت بها. نحيد الزائد كما كتشوفوا بهذا الشكل. ونديرو هنا. هذا غير مقترح ديالي وصافي، نتوما تقدروا ديروا فين ما بغيتو بهذا الشكل. نديرو مثلا تاج، نديرو تاج صغير هذا، نضغطو مزيان باش يتطرس لنا، تيخرج على هذا الشكل. نديروه مثلا هنا صابلي العروسه، وان كان كيبان بانه كبير، كيبان كبير اذا ما يصلحش في هذا الموتيف. غادي نحاول نديرها هنا عاوتاني وريضه. نتمنى الى عجبكم الفيديو انكم تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم والعائله وتوصلوه اكبر نسبه مشاهده. ما تنساوش اللايكات البنات.
هاد الطريقه فراهي حصريه على اليوتيوب. نتمنى انكم تنشروها باكبر قدر ممكن، توصلوها. اذا هنا كما قلت لكم الموتيف يجب انه يتثبت مزيان. كنتمنى انكم تشاركوا هذه الطريقه مع الصديقات ديالكم والاصدقاء والعائله ديالكم، وتستعملوها في عيد ميلاد ومناسبات الاحتفال باعياد ميلاد وليداتكم، في الاعراس وفي الخطوبه، علاش لا. اذا دامت لكم الافراح والمسرات، كنتمنى ان هذه الطريقه تكون واضحه وسهله. فكما كتشوفوا كيجيو زوينين راقيين وبساط، يعني بسرعه ممكن اننا نوجدوهم. خاص غير يكون عندنا صابلي موجود ولي موتيف مقطعين ومحطوطين، فكل شيء سهل جدا. فشكرا لكم على المتابعه، ونلتقي ان شاء الله في فيديو اخر، والى اللقاء.